السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعيني الاوفياء الغاليين، نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا العرض ديالنا الجديد. هذا النهار اللي جيت لكم بعروض جديدة كما عودتكم دائما، وكالة زينب لجميع العقارات كتجيب لكم عروض جديدة. وهذا النهار جبت لكم هذا العرض اللي هو عبارة عن شقه كتواجد في واحد الموقع اللي هو جد رائع، موقع استراتيجي قريب من جميع المواصلات، قريب من جميع الاشياء اللي تنحتاجوها في اليوميات ديالنا، اللي كان يعني الاشياء الضرورية في الحياة اليومية. بالنسبة لهاد الشقة احبائي الكرام، غادي نخلي لكم ان شاء الله في صندوق الوصف كل المعلومات اللي انتم غتحتاجوها، يعني الاشياء يعني اللي كتطلبوها ليا دائما في صندوق الوصف، المساحة كذلك، يعني الموقع كذلك، الطابق وكذلك الرقم ديال الهاتف ديالنا ان شاء الله غادي تشوفوه معايا ان شاء الله في صندوق الوصف. ما تنسوناش دائما في اشتراك القناة باش دائما يوصلكم جديد قناتي وقناتكم اجي تشري دارك، وكذلك ما تنساوش تتابعونا على قناتي على تيك توك اجي تشري دارك، وقناتي كذلك يعني الموقع ديالي على صفحة الفيسبوك. هذه هي l'appartement ديالنا احبائي الكرام، هذا هو المدخل ديالها، مدخل رائع جدا، يعني كما كتشوفوا تبارك الله، يعني جاية في واحد الموقع، جاية في ريجي طابا. انا غادي نقولها لكم هكا، ولكن ان شاء الله غادي نخليها لكم في صندوق الوصف. كتواجد هاد l'appartement هذه في ريجي طابا، يعني قريبه من جميع المواصلات، قريبه من طريق نيطرا، يعني الموقع جد ممتاز. يعني هاد l'appartement هذه كتواجد في الطابق الثالث ما شاء الله، يعني كاين ال syndic ديال العمارة، كاين الكاميرا، كاين يعني الاشياء يعني اللي كتكون مطلوبه في واحد السكن اللي تيكون جد لائق. الحمد لله متوفر في هاد l'appartement هادي. l'appartement الواجهة ديالها رباطيه مشمشه ممتازة، la finition تبارك الله زويون، يعني اللي كان مهتم بهاد l'appartement هادي تواصل معنا ان شاء الله في الرقم اللي غنخلي لكم في صندوق الوصف. خليكم معنا في هاد الفيديو هذا، وما تنسوناش في اشتراك القناة دائما باش يوصلكم يعني اشياء جديدة اللي كنحاولوا نشاركوها معكم متتبعين الاوفياء الغاليين. خليكم معايا ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.